هلا كل شيء عم بيصير بالمنطقة، عم تنصح يوقف همبرجر؟ أنا بنصح يوقف الاعتقالات السريعة، بنصح يوقف السياسات السريعة، الحملات السريعة، الضربات العسكرية السريعة، بس الوجبات السريعة شو اللي فيها أنا؟ بينصح ولا ما بينصح؟ أنا شو لي علاقة؟ بيصير عنده كرش ولا ما بيصير عنده كرش؟ أنا شو لي علاقة؟